في خدمتي تعلمت ما فماش جريمة كاملة، لازم ثم دليل. تفاصيل صغيرة تنجم تحل لغز كبير. المخبي عند الناس ظاهر باين عندنا احنا. ونديس صغير يكشف الحقيقة ويبدل مجرى الأبحاث. تتلم الأركان الكل ونعرفوا شكون القاتل. شكون القاتل؟ شكون القاتل؟ سي حسام يطلع منك، تعاركتوا على بلسم وال PC بايت يخدم بالموزيكا. عليه صاحبة صاحبك هكاك، عليه راجل راك ما يجيش هكا. باهي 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 باهي، اما والله خاطيني. نعرف يا سيدي نعرف. رامي informatique، logiciel وسيديات وكوابل و centre d'appel. مش معناها؟ معناها اخدم على روحك وربي يعينك وما تخسرش قرايتك. باهي. يا سي مجيد افرحونا بسي ثامر ولبسوه الفرادي. انت ايش عملت؟ الناس شاهدة اللي اني البر. صحيت هيك قلتها وعاودتها مرة أخرى، كنت البر اللي انت في الشارع، والبلار المضبب كنت تحب تشوف بيه بيت سلمان ما تنجمش تشوفه من البر، ما يتمسح كان من الداخل. فهمتك. معناها كي تبدا الدنيا باردة البخار والضباب يجي من داخل البيت مش من برا. كي تحب تمسح البلار ما يتمسحش من برا، يلزمك في وسط البيت باش تنجم تشوف. فهمتني عاش ولدي؟ هذه ما قريتهاش. المرة الجاية كي تحب تكذب كذبة اكذبها بالصحيح. باهية. شكون القاتل؟ شكون؟